الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني الأعزاء، تحية خالصة منبعية من أبوكم أو جدكم، تحية للإخوان ديالنا من طنجة للقويرة ومن الشرق للغرب، وكذلك لا ننسى الإخوان ديالنا في الديار المهجر. فتحياتي لجميع الإخوان وجمعة طيبة وانتم باش كتمناو، وتحياتي للناس اللي كيدعموا هذا المحتوى، فتشكراتي لكم جزيلا، وأتمنى لكم الخير والعافية وطول العمر. اليوم إن شاء الله الإخوان ديالي ديال قدماء المحاربين غنتكلموا نطرقوا في واحد الموضوع اللي هو مهم وداير ضجة في المغرب، هما الناس ديال ال DG. هاد الناس ديال ال DG اللي هو خارج من الايام ديال الحسن الثاني الله يرحمه، الله يرحمه ويجدد عليه الرحمات، كان كيخرج داك le moment هذيك كانوا كيخرجوا الناس résiliation de contrat، فجا المرحوم وقلع ال résilié جميع الجنود، قلع ال résilié، قلع la libération. ولكن الناس اللي هما كانوا متابعين القوات المسلحة الملكية، الناس اللي ما كانوش كيبغيو الارض ديالهم الحبيبة وما كانوش كيبغيو الاخوان ديالهم قدماء العسكريين والمحاربين، فهما اللي داروا هاد العصا في الرويضه. ملي كيخرج الانسان، لان سيدنا الله يرحمه شرط ان اي جندي خرج désertion ولا كيما بغى يكون النوع ديالو كيخرج بلا libération. جاو هما وعقبوا الامور، بداو كيقولوا لهم ديروا la libération plus DG، المتابعة بالمحكمه العسكرية. ففعلا فالناس كلهم اللي خرجوا، كاين الناس اللي غير ما بغاوش يخدموا بلانطوات داروا لهم la libération plus DG، انسان كان في السبيطار داروا له DG، الناس اللي هما كانوا وقع لهم شي مشكل بسيط، هاد الناس الضباط سامحهم الله، ولكن اليوم راهم كيعانيو، ما كانوش كيظنوا ان الله يمهل ولا يهمل، فهما الان كيخلصوا امام الملأ. ولكن حنا ما كنبغيولهمش هادشي هذا، لانهم كانوا اخوان ديالنا وكنتمناو لهم الصحة والهناء وطول العمر، واللي مات الله يرحمه، وهادشي كله لان حنا فئة الحمد لله كاخوان. غير هما لا ما كانوش يضيعوا الاخوان ديالهم، فكان اللي مسكين عانى مور داك ال DG، مور la libération ديالو، فكان كيخدم على عائلة، كان متزوج، ترش من العائلة ديالو، تفرق مع عائلته، بزاف ديال المسائل. وهاد الناس اللي خرجوا كلهم الناس ديال ال DG، فكلهم كانوا رجال اقوياء، قاوموا حاربوا في الصحراء المغربية وهزوا السلاح، وكاين فيهم اللي توفى مسكين، كاين بزاف ديال الناس اللي كانوا غادي يخرجوا وتوفاو. هاد المسائل كلها كتحز في القلب. فالانسان ملي يخرج كان في القوة المسلحة الملكية وخرج وما جبر 0 درهم، ما عنده حتى درهم حتى باش يتعشى، اللهم من هذا منكر. وملي كتسولو كتجبروا انه قاسى حروب وداز في بلدان صعبة، الا بغيتي تقول صعبة راه صعبة كانت في ذاك الوقت، راه كانت النيران شاخده في الارض وفي السماء، ولو واحد، المهم غير على الاقل يشوفوا في هاد الناس ويكرموهم. وحتى حنا راه حنا دوزنا وقاسينا وبزاف ديال الامور، هاد الناس هادو راه واصل يرثى لها، وتكرفسوا في الحياة المدنية. عاناو في الصحاري وجاو عاناو في المدنية. فالانسان حنا دولة الحق والقانون، وبالرئاسه ديالنا سيدنا الله ينصرو والله يطول عمره والله يشافيه والله يعافيه والله يخلي له الدري هذا الولد الصالح مولاي الحسن والاسرة العلوية كاملة، ولاله مريم الاميرة لاله مريم، فتحيه لها من هذا المنبر، وتحية لجميع العلويين اينما حلوا وارتحلوا. فانتم شرفاء وما تبغيوش تسمعوا على الفئات بحال هكا هاد المسائل هادي. انا كناشدكم نتوما العلويين الشرفاء، نتوما مأصلين من النبي صلى الله عليه وسلم، جذور ديال النبي صلى الله عليه وسلم. واش تبغيو تشوفوا هاد الجنود ديالكم هادو اللي كانوا من حماة هاد الوطن تشوفوهم هكا؟ انا ما كنظنش. وحنا وهاد الناس هادو ما خلاو حتى ما كان وقفوا فيه، وداروا اعتصام وداروا بزاف ديال الامورات، ولكن بدون جدوى. فاليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم راهم تجمعوا بعض الاخوان كنشكرهم من هذا المنبر هذا، فتحياتي لهم اللي داروا هذه المبادرة، كنشكرهم من هذا المنبر هذا وتحياتي لهم، واعتز بهم واعتز بالرجال المقاومين بحال هاد الناس بحال هكا. فراهم صيفطوا الاستمارات لجميع البلدان المغربية، وحنا الحمد لله في دولة الحق والقانون، فغيطلبوا الاستمارة. كنطلب من الاخوان ديالنا اللي خارجين DG كلهم يعمروا الاستمارات ديالهم، وبلا ما نبقاو نهضروا في شي مسائل اللي هاد الناس تكلفت، خليو لهم الامر ديالهم وما يتكلفوا. هكذا جرى في الحفل، كل واحد كيفاش كيبغي يدفن يماه. لا، حنا اخوان، عنده كاين الناس اللي عندهم كيفكروا بتفكير حسن مني ومنك ومن الاخر، فكروا في هاد الشيء، فنزيدوهم غير بالصلاة على النبي. ما قالوا لكم عطيونا، ما قالوا لكم عاونونا، ما قالوا لكم ديروا ما حتى حاجة، غتعاونوهم بديك الاستمارة تعمرها. وزيادة على هادشي ان الناس كيقولوا غادي يطلعوا لتما، واش حنا غنطلعوا لتما نعتصموا؟ خصكم تعرفوا راه الا شافتكم وزارة الداخلية تما في الرباط مجموعين، راه غادي يقولوا بلا غنديروا اعتصام، ولا ربما توقع شي مسالة اللي لا يحمد عقباها. خصكم كلكم تفكروا، راه حنا ناس اللي كنعرفوا ما لنا وما علينا، وهاد الناس هادو راه فعلا هادشي راه عارفينه. باش غير نطلعوا مثلا حنا مثلا غير 6 ولا 7 من البلد نطلعوا للرباط وغادي نتجمعوا، يا الله شنو هي هذيك؟ وصحابك راه الاعين، راه الاعين كتراقبك اي واحد، راه دي الداخلية. الله يجازيكم بخير. شوف الاستمارة تعمر مثلا طنجه غادي نعمروا الناس، وواحد هو اللي يطلع او جوج الناس، ما كاين حتى اشكال. ولكن باش تطلع انت وهذاك والاخر مثلا طلعوا من هنا 15 و 16، واي بلاد طلع منها 15 10، وراه هي غنجمعوا في الرباط وكلشي غيسيق الخبار. واش حنايا هذا راه حنا سميتو راه حنا متابعين، لا وغادي نديروا شي حاجة اللي ماشي الصالح ديالنا ولا ديال الداخلية، فهمتي؟ ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم كنطلبوا الله سبحانه وتعالى وسيدنا يعفو على هاد المجموعة، وكنطلبوا الله العفو من الله سبحانه وتعالى اولا وقبل كل شيء، وسيدنا ان شاء راه بالاذن الصاغيه، وراه ان شاء الله الرحمن الرحيم غتكون غير ما يكون غير الخير. هذا ابونا الروحي، حنا ما خلينا حتى باب طرقناها، ما طرقنا جميع البيبان. ولكن اليوم فكروا هاد الناس هادو الاخوان ديالنا باش يديروا هاد المبادرة، فنزيدوهم بالخير. فتحياتي لهاد الناس، هادو ناس مثقفين واعيين كيعرفوا ما لهم وما عليهم، ما كاين حتى مشكل الا زادوا وداروا لنا هاد المسائل هادي. وكنتمناو ان شاء الله تجيب الخير لينا ولجميع الاخوان. ما لا داعي باش نبقاو لا كذا كل واحد كيهضر، لا ما خصناش نديرو هادي، خصنا صافي. عطيتيه الكره للملعب خليه يلعب، ما تزيرش عليه الخناق. هادوك قادين بالامر ديالهم، خليهم كل واحد نعطيه وقته يدير المسائل ديالو، ولا ربما كان الخير في يديهم. نتوما غتبقاو تعقبوا كديروا العصا في الرويضه. لا، الله يجازيكم بخير الاخوان ديالنا قدماء المحاربين. حنا فينا هذا المرض، فينا فيروز. حنا القوى المسلحة والناس ديال قدماء المحاربين فيهم واحد الفيروس، دائما كيبغيو يعقبوا الامور، كتكون ساهله وكيبغيو يديروا فيها إنا واخواتها. لا، الله يجازيكم بخير. من هذا المنبر كنشكركم الاخ ديالكم القندوسي ميلود، واللي كنتمناكم وكنتمنى لهاد الناس هادو الصحة والهناء وطول العمر، وان شاء الله الرحمن الرحيم. كنطلبوا الله وكنطلبوا من سيدنا باش يتقبل منا ومن هذه الفئة ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش يعفو على هذه الفئة هذه، وان شاء الله الرحمن الرحيم راه غادي يكون الا الخير. فهذا ابونا الروحي، وهو اللي كينضر في الفئة ديالو، وحنا ما غنديروا لا احتجاج لا والو. المهم غادي نشوفوا، غادي نخدموا ويهضروا على داك الناس اللي كيشدوا التبغ، هذاك ال mandat ديال التبغ اللي هي 170,000 فرنك، 170,000 فرنك في 6 شهور. والناس اللي هذا مع الاقل بعدا يديروا لنا واحد التحمل، بعدا على الاقل الانسان يمشي للسبيطار، عنده حق. اي حاجة الانسان عندها المسائل ديالها، غادي يعطيو يديروا لنا التغطية، يقدوا يعطيونا شي بركة من بعد. المهم دابا من العفو ان شاء الله الرحمن الرحيم راه ضروري غادي يدير شي حاجة اللي هي كل واحد شنو خدم غادي يشد المسائل ديالو. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يشوف فينا وفيكم وفي جميع العائلة وجميع العائلة ديال قدماء المحاربين، وكذلك تحياتي لكم، واتمنى لكم كل الخير والبركة والتيسير. والله يجازيكم بخير، خليو الناس تخدم. الله يجازيكم بخير. من هذا المنبر انا كنشكركم وكنبلغكم التحية، وحنا ما بقى قد ما فات، راه ما بقالناش. الاخوان وراه جميع الاخوان ديالنا توفاو، راه مشاو عند الله، راه كل يوم كنسمعوا واحد وجوج مشاو. واش هادشي ما عندكمش ما هذا؟ حنا دابا شتي، حنا غير باغيين نشدو هاد الحقوق في الحياة ديالنا، وما راه لا حياة بقات لنا، فهمتي؟ راه ما بقالناش. كاين اللي ولا ربما غدا ان شاء الله، انا كنعمر الفيديو اليوم وغدا ان شاء الله ما نعرف. والحمد لله بالقلب ديالنا الابيض، وحنا الا كنا كنعاونوكم وكنعاونوا راسنا، فراه حنا كنعاونوا غير بهاد الشريحة اللي كتحز في القلب ديالنا، وكنشوفوها مكرفصه، وكنشوفوا الاخوان ديالنا في الزنقة مساكن، وكنشوفوا بزاف ديال الامورات. هذا هو اللي هزنا النفس ديالنا. عندكم تقولوا كنسترزق منكم ولا كذا، ما عندك ما نسترزق منك ولا تسترزق مني. هادشي المسائل، لا كل واحد عنده شي حاجة كيعاون بها خوه او اختو. ديك الارملة مسكينه، حنا كنشوفوا ديك الارملة ها هي مسكينه دابا هي ضايعة، ها هو مثل الراجل في ال DG. يلا وشنو غير الوراق خصها تبقى طير وتنزل وكذا وطلع وهبط، وعلاش؟ على واحد جوج الريال غتشدها كتجي 5600 ولا 5700 في الشهر. يلا 6 شهور. والتغطيه الصحية كاين اللي ما عندوش، وكاين اللي 0 درهم، كاين اللي ما كيشد حتى درهم، حتى ديك 170,000 فرنك ما كيشدهاش. هادشي هذا راه معروف، ولكن حنا كنطلبوا العفو من سيدنا، الله ينصرو والله يطول عمرو والله يسدد خطاه، وكنتمناو باش يوصل هذا الفيديو ويسمعوا ويدير لنا واحد الحل، لأن أبونا الروحي لا ملجأ لنا اليوم إلا إليه والعرش العلوي. ولا لا مريم تا هي تشوف فينا، وراه ما بقى قد ما فات. وعلى الاقل هاد الناس يشوفوا واحد البصيص من الامان. فاحنا ما عندنا حتى حقوق، لا في ادارات، لا في جمعيات، لا في حتى حاجة، فهمتي؟ حنا مهمشين، حنا خدمنا الوطن وهزينا السلاح وتكرفسنا وخلينا خوتنا وشفنا بزاف ديال الامورات اللي ما شافوهاش الاخوان ديالنا ولا ولادنا ولا الحفاده ديالنا. راه صعيب هاد المسائل اللي دوزنا حنا، اصعب ما كاين، فهمتي؟ راه شفنا الموت، بقينا بالعطش، جعنا، تعرينا، القمل، هاد المسائل كلها. راه دابا كاين الواحد اللي كتبقى تتعاود له بحال هكا كيجي غريب هادشي هذا. اش وايلي العطش، وراه حنا دوزنا العطش ولدي، راه حنا ما خلينا ما دوزنا. راه رضومه ديال ليترونس كتبقى 48 heures، 48 ساعه. واش عاد تفكر انت تغسل وجهك ولا توضا ولا تصلي ولا لا؟ والو والو، هادشي اللي كاين. حنا كنا كنصليو بالتيمم، بالرمله كنتيممو ونمشيو نصليو، هذا هو اللي كاين. والوسخ راه فينا، لاصق فينا الوسخ، راه كيخصك الكراطه باش تكرطو. هادشي ما كناش حنا كنا وقتاش كنعومو، وقتاش كندوشو، حتى كنجيو congé. وكان داك الساعة الكونجيات راه ماشي بحال دابا. دابا هاد الناس راه نعم عليهم الله ونعم عليهم سيدنا، راهم كيشدو الفلوس ديال ال mandat صحيحه، تبارك الله، ما كنحسدوهمش، الله يعاونهم. ولكن حنا اللي دوزنا الحر، بكل صراحة حنا كندويو في الواقع، راه حنا اللي دوزنا الحر. هما دابا راهم في رومبلي. راهم قالوا لي الناس، انا ما شفتش، ولكن قالوا لي الاخوان اللي مشاو تما بالبوطات، بالثلاجات، بالتلفزيونات، بالتليفونات، كيشوف باه ويشوف يماه. وما حنا فين كنا كنشوفوا هادشي هذا كامل؟ هادشي كان كيجينا دابا حنا غير بحال الحلم. كاينش هاد تشوف انت باك وامك ولا. حنا كنا البرية كتمشي 15 يوم وكتجي 15 يوم، هي شهر. وعاد رانا المدة الطويلة اللي كنجلسو تما، كاين الناس اللي كيجلسو 3 سنين، كاين اللي عامين، كاين اللي عامين، عام ونص، كل واحد وشنو. ولكن كانت ال mandat قليله. واش الناس titre deuxième classe دخلوا ب70,000 فرانك، اللهم لا منكر، 70,000 فرانك في الصحراء. عسكري في الصحراء كيشد 70,000 فرانك. ولكن كانت الوقت ماشي هي ديال داك النهار هي دابا. دابا تبارك الله راه عندهم في الصحراء 6000 درهم titre deuxième classe. وهلا ما بغاش يدير الدار ديالو، ما بغاش يدير المستقبل ديالو. ما حناش المستقبل حنا، والو، ما كان والو. خرجوا الناس DG مساكن ما عندهم حتى حاجه، حتى هادو خرجوا التقاعد، اش عندهم؟ اش عندهم؟ خرج 120 الف فرانك، كاين اللي خرج كاع 200 الف فرانك، 2000 درهم titre sergent خرج 200. شنو دير لهاد 200؟ واش يكري بيها دابا السكنه؟ دابا ما كاين غير 250 و 300. اش غادي يكري وياكل مول الدار؟ هادشي هذا راه خصنا نفكروا له. حنا كندويو معكم بالتي احسن، حنا كندويو مع الناس اللي يفهمونا، لا من الحكومة ولا من. حنا ما كنضربوا في تاف واحد، حنا غير تشوفوا الوضع ديال هاد الجندي، حنا ما نضربوا حتى في واحد. الله يجازيكم بخير الا ما تشوفوا في هذه الفئه، وتحياتي لكم، وتحية منبعثه من القلب للقلب. كيحزنا القلب ديالنا باش كندويو على هذه المواضيع بحال هكا. وتشكراتي لجميع الاخوان ديالنا. وحنا اللي ناض كيدير شي حاجة في شي سبيل الخير خليوه، الله يجازيكم بخير. كنتكلم معكم دابا نتوما الجنود، الاخوان ديالنا قدماء المحاربين، راكم وصلتوا لواحد الانسان. دابا الانسان كيبقى يجبد شي مسائل بعيدة كل البعد على الموضوع اللي كنكونوا كنهضروا فيه. الله يجازيكم بخير والله يطول عمركم، واللي مات الله يرحمه ويولي برحمة الله، واللي مازال على قيد الحياة الله يخليه صحته. وحنا هادشي كله شنو؟ هادشي كله اللي كنرفض، ها كنقولوا على داك الانسان اللي هو مسكين طريح الفراش لا حيلة له، راه جالسين راهم كيتصنتوا. الا ما كنتوش كتعرفوا انت، انا راه كنعرفو، راه دابا تصنت مسكين في الفراش وراه كيتصنت على دوابرو، على المخيخ ديالو، وكيشوف الاخوان ديالو، راه كيحز القلب ديالو لا سمعوا وقع شي سوء تفاهم بيناتهم ولا كذا. حنا كندويو على هاد الناس، راه ملي كنفرحوا حنا راهم تا هما كيكونوا فرحانين، حتى هادوك الناس اللي في القبور وعندهم ولادهم تا هما، ديك الارملة مسكينه، احنا كنعاونو داك الارملة عاود مسكينه اللي هي تا هي عاود تا هي راه كتقاسي وقاسات. واش ما كيبقاش فيكم الحال ملي كتشوفوا واحد الارملة؟ كتسيق في العمارة وكتمشي للقهاوي، كتخدم كتغسل الكيسان في القهاوي، وكتمشي، وكاينين اللي كيخدموا في les cabarets، les boîtes de nuit. ايوا شتي واش هادشي؟ حنا دابا دخلنا عليك بالله، مرت اسد كتخدم في عمل رديء. وكذلك كنشوفوا الاخوان ديالنا هما دابا مثلا نقولوا في المثال هذاك راجل مازال، ولكن راه مسكين كبر، راه ال sécurité، راه في اجي العسكري، جي العسكري، سير العسكري، دوز من هنا العسكري. هادو كنشوفهم الناس اللي خدامين، اللي مازال مسكين الصحيحة ديالو الله يخليها له. علاش؟ باش كيتعاون، باش واش 200 الف فرنك تعيشو، كيمشي كيخدم داك ال sécurité، عاود داك ال sécurité ديك 2000 درهم هي 4000 درهم. كانت الدولة تعطيه داك 5000 درهم ولا 6000 درهم وما يخدمش. علاش كنشوف حنا الاساتذة ما خدامينش؟ كاش كتشوف شي معلم ولا شي استاذ خدام؟ كتشوف شي ممرض خدام، شي ممرضة خدامه؟ كيقبض التقاعد ديالو صافي، كيبقى في الجامع والدار صافي. الا هاد الفئة هادي تقاعد بدون تقاعد. الله يجعل الله سبحانه وتعالى يجعلكم باش تكونوا بالاذان الصاغيه وتسمعوا وتتبعوا المسائل اللي كتهم هذه الفئه. وحنا بالاخلاص وبالقلب الابيض كنعاونوكم وكنعاونوا راسنا، لعلكم تكونوا ناس اذكياء، ما تخليوش الناس تضحك علينا. راه كاينين المدنيين كيضحكوا علينا، والله العظيم الابناء ديالنا راهم كيضحكوا علينا. اللي شافوك بحال هكاك في البوابة كتساجر مع خاك وكتهادي مع خاك. لا، حنا وصلنا لواحد السنين متاخره. الله يهديكم والله يصلح بيناتكم والله يشبك العلاقه. هذا هو اللي غادي نقول لكم، وتحياتي لكم. وحنا تحت الراية المغربية هذه اللي هي الدم ديال الاخوان ديالنا من ايام الاستعمار حتى لهاد الساعه. وهاد النجمة الخضراء هي العروق ديالنا، وحنا هادشي كله فدينا على هاد الراية وعلى سيدنا لا الحسن الثاني الله يرحمه، ولا سيدنا محمد السادس الله ينصرو والله يشافيه والله يعافيه والله يخليه لنا عمامه فوق راسنا، وذاك العاهل الكريم مولاي الحسن الثالث، وكذلك الاخت والابنه والاميره لاله مريم. كنتمنى تسمع هذا الفيديو هذا ودير شي حل لهذه الفئه. وتحياتي تحية عسكريه، وانحني اجلالا وتقديرا للعرش العلوي المجيد. الله يبارك في عمر سيدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله الوطن الملك.